السلام عليكم الفاميليا. جارة السوء راهي ميتة بالفرحة كي ما دخلناش البريكس. راهم يستشفوا فينا. دخلت الانترنت دوكا في المواقع تاعهم غير السبان، ولاد فرنسا مازالهم يتلبوا فينا. حبيت نقول كلمة للمخاربة. والله العظيم كاين عباد ناس ملاح ونقادرهم في الطاكسي، والله العظيم مغاربة ما شاء الله، تسمى الله يعمرها دار كيما حنايا، الله يعمرها دار معهم ونقادرهم. بصح انتم لكم تسبونا في الانترنت، انا répondi لكم. تلقطوا باللقاط، تلقطوا باللقاط وفهموها كيما حبيتوا. انتم رخاص، انتم طحاحنا، انتم عبيد، OK، تقعدوا عبيد طول حياتكم وريحوا تسبونا في الانترنت. والله ما انا سامعين بكم حنايا، قسما بالله هاربين عليكم. guerre ما تقدروناش، قوة ما تقدروناش، كيما تحبوا pouvoir كيما تحبوا، ما تقدرونا في والو. نتوما والو، نتوما zéro. والله العظيم غير تغيدونا كي نشوفوا المناورات تاع الشعب تاع الجيش تاعنا، غير نخافوا عليكم حنايا، نخافوا عليكم يضربوكم يماساكريوكم في نهار. زعما قادرين الشعب الجزائري نتوما تقدروا له؟ والله بيناتنا غير هكذا، غير خمم برك، خمم خمم. 132 سنة فرنسا ما رقدش tranquille، ما رقدوش، ما نعسوش. هما يقولوها، عمرهم ما نعسوا tranquille، ديما البومبات والقتيلات partout. الشعب الجزائري راجل عليكم، وتحيا الجزائر. وتسقطوا كاع انتم اللي راكم مع قبل الجزائر كاع يا الكلاب، اقعدوا تنبحوا كي الكلاب، اقعدوا تنبحوا كي الكلاب. الجزائر كبير عليكم قسما بالله، وانتم عارفين ما دامكم في الانترنت قاعدين تسبوا وتعايروا، c'est que عندكم عقده نفسية من الجزائر. parce que احنا والله ما سامعين بكم. احنا نديروا انترنت نضحكوا نقصروا نديروا les blagues، ما نهضروش على مخاربه على الشر. يبوسوا اليدين، تحية الملك. الشر قاتلكم في بلادكم، جايين تضحكوا علينا. ما عندكمش الحليب، اروح الجزائر ولي ما عندناش الحليب. اروح الجزائر تشوف الخير اللي فيها. اللي ميتين بالشر تهضروا على البنان. احنا كبار على البنان باش نهضروا عليه، حاشا نعمة ربي. فهمتوا؟ يعني الباب البنان نمدوه حنا للبباغاء. يا ودي ما صحت لكمش même pas لقمة تعيش. الناس تبكي في المروك، عايشين les touristes عايشين خير منكم في بلادكم. حنا الحمد لله، حنا الى عانينا بيناتنا ولا ربحنا بيناتنا. انتم ما كان ما دخلكم، قاعدين في الانترنت تسبوا في الجيش وتسبوا تبون تبون، دواكم تبون، مرتكم تبون، هبلكم هبلكم تبون، راكم مرض تغيدوا. ربي يهديكم ان شاء الله. وباش ديروا في راسكم قوة وزعما انتم تحاربوا الجزائر، non، نساوها ولا غير نساوها ولا غير 24، قسما بالله والله غير القوي هو الله. كلمة من عندي وعلى بالي واش راني نهضر. غير 24 تولي تبكيو وتولوا تعيطوا للخارج. والله ما تقدروا لنا يا خاوتي. اسمعوني واش راني نهضر. ال problème انتم مسلمين، هو المشكل وراه نصدموا على مسلمين. انتم تسبوا في تعايروا فينا على العام. ان شاء الله تنوض حرب، ان شاء الله تنوض حرب بين الجزائر والمروك ونشوفوكم الا بديتو تبكيو. وانا راني عارف بلي حتولي تبكيو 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 تبكيو، وندخلوا لكم للمروك ونوروا لكم هذه نتوما دخلتوا لنا لتيندوف كي كانوا عندنا مشاكل في الجزائر، وغير كيما خرجت فرنسا وما كناش مسلحين، كنا ضعاف شويه، خارجين متازمه من الثوره. نتوما تقدروا لنا دوكا، نتوما هذاك الوقت ما قدرتوا الناس تقدروا لنا دوكا كي رانا ما شاء الله au niveau. تهضروا على البريكس وتضحكوا على البريكس. دخلنا في البريكس، حنا عايشين به ولا بلا به؟ حنا عايشين به ولا بلا؟ حنا بدراهمنا نشرو السلاح، واحد ما يصدق علينا. وانتم قعدوا تعسوا فينا، ما عندكمش même pas mitraillettes كي الناس. هذاك الجيش تاعكم يضحك يميت نضحك كي نشوف التدريبات تاعكم. شوفوا التدريبات تاع الشعب الجزائري. عيب نهضر معاكم في الحق، انتم ما نقيمكمش كاع. نهضر مع روسيا، نهضر مع فرنسا، ما نهضرش مع عباد مساكن بؤساء. ربي يهديكم. السلام عليكم. ونساوا انساو l'Algérie، نحوها من راسكم، parce que روحوا شوفوا psychiatre، عندكم عقده نفسيه. ان شاء الله تبراو، ان شاء الله تبراو، بصح تبراو مرض هكذا خوتي. على كل حال هذا ال message موجه للمخاربه الرخاص طحنا اللي يكرهوا les Algériens. Par contre اللي يحبوا les Algériens يقادرونا، الحمد حاشا نتوما مانيش عليكم، راني على طحاحنا الكلاب الخماج، ولاد ال tourisme، ولاد الدعاره الجنسيه، ولاد la pédophilie. الشعب كي رخيص كيما انت تضحك على بلادي، تا مريض تا مهبول. روح شوف اختك مع من راهي. خياتكم يدلوا في الخارج هنا يباتوا معانا، جاي تهضر نتايا. راك حاب نولي نهضر لكم السرة لتحت. اختك كانت تبات معايا هنا في فرنسا. شحال من وحده مغربية جاية تبات معايا في فرنسا، بعد تجي انت تقوت تطيح للجزائر. راك حاب نطيح لك، حاب ندير لك des vidéos مع بناتكم. هاي ريحوا tranquille، حشموا على روحتكم، ولا دوك نبداو نخسروا لكم normal. هاي حشموا، كل واحد يروح يعس اختو ويماه. بلاد الدعاره، جيت تهضر معايا انت يا كلب الشماته.